السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. وحشتوني جدا جدا جدا. قبل ما نبدأ ما تنسوش تذكروا الله وندعوا لأهلنا في غزة ان ربنا يا رب ينصرهم على اللي هم فيه. هبدأ بقى معاكم دلوقتي، هنعمل مع بعض احلى لحمة بجد، طعمها تحفة تحفة تحفة، يعني وصفة بجد. يعني بصوا انتوا هتجربوا وهتحكموا بنفسكم. دلوقتي انا حطيت 3 معالق سمنة على النار في الحله اللي عندي، وحطيت عليها اللحمه اللي موجوده معايا، وبعد ما اتشوحت كده واخدت لون حطيت عليها معلقه فلفل اسود صغيره. ودلوقتي بقى هضيف لها فصين توم مهروس، وهقلبهم كده مع بعض لغايه ما التوم يتشوح مع اللحمه. وهضيف كوبايه ميه مغليه. ودلوقتي في بوله معايا علبه زبادي ومعلقه صغيره نشا، وهقلبهم مع بعض كويس علشان الزبادي ما تبقاش مكتله كده او مخرزه، واقلبهم مع بعض. ودلوقتي هاخد بقى معلقتين من الشوربه بتاعه اللحمه، هحطهم على الزبادي واقلبهم كده. عايزه اقول لكم ان بجد والله طريقه اللحمه دي، الوصفه دي بجد جنان جدا جدا، وهتشرفكم قدام ضيوفكم. ولو انت لسه عروسه جديده هتشرفك جدا قدام جوزك. بجد وصفه جنان، جربوها وان شاء الله هتعجبكم. دلوقتي بقى هضيف الزبادي للحمه واقلبهم بقى مع بعض، وبالتدريج هضيف ميه مغليه للحمه لغايه ما تستوي. ولو حابين الصوص يبقى تقيل في الاخر خالص كده بعد اللحمه ما تستوي، ما تكتروش الميه. لو حابينه خفيف يعني على حسب رغبتكم. دلوقتي انا ضفت الملح للحمه. وبكده تكون وصفتنا النهارده خلصت. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، واكتبوا لي في الكومنت عايزين تشوفوا ايه الفيديوهات اللي جايه. وبس، باي.